السلام عليكم البنات، بخير لاباس؟ نتمنى من هذا الفيديو اليوم تلقاكم في احسن الاحوال بصحه جيده ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم المخمرات المعمرين اللي كنحتاجوا لهم بزاف في رمضان، يعني بمكونات جد بساط. انا هنا بغيت نشارك معكم غير كميه قليله، وانتم ممكن تضاعفوا المقادير على حسب عدد الافراد اللي عندكم. ما فيها باس نخصصوا يوم في الاسبوع نحضروا فيه المخيمرات، نحضروا فيه مملحات، كاع الحويجات اللي كنحتاجوهم على مائده الافطار. يعني خصهم نهير في اسبوع نصاوبوهم فيه وتفوقين يبردوا نديروهم في الفريغو، وايام الاسبوع ان شاء الله يعني نولي نجبدو غير نسخنوا ونحطو باش نتفرغوا للعباده، لان شهر رمضان طبيعه الحال شهر العباده ماشي شهر ديال الطبخ وكل. كيف ما تنقولوا نطلبوا من الله يغفر لنا اجمعين. اللي كنحتاجوا لهاد المخيمرات وهو هنا عندي نص كيلو ديال الدقيق الابيض من النوع الجيد، ومعاه كاس ديال سبيسيال او الفينو. يعني مقادير هنا عندي مضبوطه، نص كيلو ديال الدقيق الابيض معاه كاس ديال الفينو. اللي بغى يضاعف المقادير تيدير كيلو مع 2 كيسان، يعني وهكذا. اللي بغى دير كيلو ونص تدير 3 الكيسان على حسب هذا. عندي شويه الملح على حسب الذوق، عندي ملعقه صغيره ديال السنيده حتى هي كتبقى اختياريه اللي بغى يديرها. هذا غير كتسرع لينا الاختمار وكتحمر لينا المخيمرات، تبقى اختياريه. والخميره ديال العجينه، بسم الله على بركه الله. والماء بطبيعه الحال باش غنعجنوهم يكون دافي شويه، ما باردش ما سخون. بسم الله. نخلطوا الطحين اللي عندنا هكذا، نديروا الملحه حيت انا عندي هنايا الملحه. شكرا رزان ساعدتيني الله يرضي عليك. غناخذ السنينه نديرها هكذا مع الخميره، ندير لها شويه الماء باش يتجانسوا مع بعضياتهم هكذا باش تذوب هكذا تطلق، حيت السنيده وهذا الخميره خاصهم يتفاعلوا ضروري. هكذا نخليهم على جنب هنا. بسم الله على بركه الله. نبداو في العجين هكذا. هذا الشيء هذا مره حنا تنخويو في الماء، حنا كنجمعو من نجريوهاش، وفي نفس الوقت ما نديروهاش قاصحه، يعني شويه بشويه، ما نعطيوهاش شي مجهود ديال الدليك. انا نوريكم كيفاش غادي تدلك ان شاء الله. هكذا دابا جمعنا العجينه ديالنا هكا، الخميره تجانست مع السكر، نخوها هكذا بالطريقه هذه صافي. ندلكو فيها هكذا العجين ديالنا حتى كان تجانس مع بعضياتها ونجمعوها هكذا شويه صافي. تجمعات لي دابا العجينه كما كتشوفوا على الطريقه هذه، ما عطوش الكف بزاف ولا شويه هكذا تبقى هكذا. عندنا واحد شويه ديال الزيت هكذا، غير شويه ماشي بزاف هكذا. غنجيبو واحد البلاستيك غذائي هكذا غنغطيه عليه. هذا هو اللي تيدير العجينه، هذا هو اللي تيدير لنا. واخا تكون قاصحه ونغطيوها بها هكذا بالبلاستيك الغذائي ونخليوها اكبر مده. صراحه كتطلق العجينه كانك دلكتيها بالكف مزيان. دابا نخليوها ترتاح حوالي 15 دقيقه ونرجعوا ليها. بعد مرور 15 دقيقه نتوما كتشوفوا العجينه ارتاحت مزيان ولات مطلوقه. ها نتوما دابا ممكن تشكلوها كيف ما بغيتو. جبنا شويه ديال الطحين فرص نحطوه كدا في الجنب. دابا نقطعوا فيها هكذا ريسات صغيورين هكذا على هذا الحجم هذا. لا نعاود معكم واحده اخرى، يعني يكونوا متساويين عندهم نفس الحجم، او اللي بغى يديرهم كبار يديرهم كبار، تكون اختيار. بحال هكذا حتى كنكمل العجينه ديالي كلها. ملي كملنا العجينه ديالنا هكذا كوارات على هذا الشكل هذا، دابا نغطيوهم ثاني 15 دقيقه اخرى نقرصوهم. بعد ما ارتاحت العجينه تنقرصوها هكذا. انا صراحه بديت تنقرص هكذا بهذه الطريقه هذه، نحاولوا نقرصوها رقيقه بزاف
ماشي غير شويه، لا تقرص رقيقه باش تنفخ وتجي خاويه من الوسط، باش ان شاء الله نعمروها باي حشوه بغينا. هكذا على الطريقه هذه نحطو هنا في البلاصه اللي غتبقى ترتاح فيها. غنجيبو واحد السكين بحال هكذا غنقطعوها هكذا على زوج، هكذا بهذه الطريقه هذه، هكذا ولا طريف تحديتو هكذا. الا درتوهم كبار بزاف ممكن انكم تقطعوا على 4، انا هادو درتهم صغيورين. نتوما الا درتوهم كبار ممكن تقطعوهم على 4. نديروا الكميه كامله اللي عندنا نغطيوها باش تخمر حتى وكن تخمر مزيان، يعني تضاعف الحجم ديالها، ونتلاقاو في الطياب. بعد ما قرصنا العجينه ديالنا خليناها ترتاح حتى وكن تختمر مزيان، غادي نجيو للحشو. يعني الحشو انا اللي عندي في الثلاجه غادي نقضي به، ماشي بالضروره نكلفوا راسنا بشي حاجه نخرجوا على وديتها والزنقه، بالاخص مع هذا الحجر الصحي خاصنا نلتزموا البيوت ديالنا قدر المستطاع. يعني انا هنا عندي بصيله مشلضه هكذا، عندي شويه ديال الزيتون مقطع تبقى اختياري، عندي شويه الشعريه ديال الروز اولا الشعريه الصينيه، انا كنستعمل هذا النوع هذا، انا ماشي دايره لي اشهار ولا شي حاجه، المهم انا هذا هو اللي كنستعمل، تيصدق صراحه زوين في الحشو. عندي هنا 3 البيضات مسلوقين، شويه القزبر المعدنوس، شويه الثومه، قليل من الهريسه اللي بغى ياخذها يعني طالع ياخذها، اللي بغى يجهزها في الدار. ان شاء الله دابا ندير معكم فيديو ديال الهريسه ديال الدار. بالنسبه للتوابل عندي شويه ديال الابزار، الخرقوم عوال، الكمون، شويه الملح على حسب الذوق، شويه الزيت مخلط ما بين بلديه وروميه. كنقطعوا البصيله ديالنا نكبوا عليها داك شويه الزيت هكذا، نديروا عليها التوابل بحال هكذا، الملح على حسب الذوق، ما نساوش بلي حيت العجينه عندنا مالحه. كنديروا القزبر المعدنوس والهريسه ديالنا هكذا بهذه الطريقه هذه، كنديروها فوق البوطه يتشحروا. ناخذوا الشعريه حتى هي نكبوا عليها شويه ديال الماء طايب، نخليوها فيه لمده ديال 5 دقائق، نحيدوها نصفيوها منه. انا نوريكم الطريقه كيفاش. كيف ما كتشوفوا تناخذوا الشعريه ديالنا كنحطوها في شي بلاصه هكذا، كنخويو عليها الماء طايب هكذا، كنخليوها 5 دقائق، عاد كنصفيوها، كنقطعوها يا اما بموس يا اما بمقص، ونقطعوها تقطع صغير تولي صغيره بحال الشعريه العاديه اللي كنديروها بالحليب اولا بالمطيشه اولا. بعد ما تشحرت ليها البصيله هكذا مع القناه والشعريه ديالنا قطعناها عرضناها هي الزيتون هانتوما تشوفوا يعني طاطا. انا صراحه كندير لها شوار ديال الربيع نستعمل الماء كندير لها شوار ولكن كندير لها كنقطعوها هذا، كندمجوا العناصر العضويه مزيان، كنخليوها تزيد تشحر مع البصله حوالي 3 دقائق وكنطفيو عليها تبرد. في هذه الاثناء هذه ملي الحشوه ديالنا بردات غادي نضيفوا عليها هكذا البيض، غادي نحكوه هكذا بهذه الطريقه هذه هانتوما كيف ما كتشوفوا، ونخلطوه معها ونمشيو نطيبوا الخميرات ديالنا. كيف ما كتشوفوا دابا العجينه ها هي خمرات، يعني ضاعف الحجم ديالها مزيان. ممكن دابا نشعلوا على المقله ديالنا باش تسخن ورميوهم. المقله ديالنا سخنات، بسم الله نرميهم هكا. يعني ما نحتاجوش لا نتقبوهم لا بفورشيط لا حتى شي حاجه هكذا. خليهم غير نحسوا بهم بداو هكذا تيتنفخوا ونقلبوهم. كيف ما كتشوفوا هي دابا بدات كتنفخ، يعني نقلبوها هكذا. نستمروا بهذه الطريقه هذه مره نقلبوهم حتى كان يطيبوا.
اللي بغات تحتفظ بهم مده طويله في المجمد دير لهم غير نص طيبه، ما تخليهمش يتحمروا بزاف. واللي بغات تاكلهم يعني في ساعه بحال انا دابا، انا بغيتهم دابا ان شاء الله، يعني خليهم يتحمروا شويه يطيبوا مزيان. البنات الخميرات ديالنا ها هما بعد ما وجدوا، تنديروهم في واحد الشبيكه تكون مثقبه بحال هكذا عندها العيون باش تدخل لهم الهواء. بطبيعه الحال نفرشوا ليها هكذا المنديل ونديروهم فيها حتى كان يبردوا. بالنسبه اللي بغى يديرهم في المجمد تو كان يبردوا ويجيب بلاستيك غذائي ويديرهم فيه. وبطبيعه الحال هاد المده على ما يبردوا خاصنا ضروري هكذا نغطيوهم، يعني باش ما ينشفوش، هكذا نغطيوهم حتى وكان يبردوا على خاطرهم. اما بالنسبه اللي بغات دير فيهم الحشو ان شاء الله، يعني فاش تجبدهم من المجمد ويسخنوا بطبيعه الحال نجيبوا الحشو ديالنا هكذا طو بحال هادي هكذا هكذا. نتوما كتشوفوا راه خاويه من الوسط هكذا، خاويه من الوسط هكذا. قربي لي رزان الكاميرا هانتوما الحشو، يعني داكشي اللي كاين، يعني غادي تعمروهم هكذا نحطوهم بحال هكذا. اولا بالنسبه هادو اللي كبار حتى هما كذلك ونيتين، هانتوما كتشوفوا راه خاويين من الوسط، راه ما عامرين شيء. هانتوما كيف كتشوفوا حتى هما كذلك ونيتين هكذا، يعني باش يجيونا خاويين من الوسط ما فيهمش، يعني كما تنقولوا حنا البابه، ضروري خصنا نرقوهم في التكراس ديالهم يكون رقيق وبزاف كاع هكذا. بهذه الطريقه هذه انا غادا نكمل ان شاء الله ونتلاقاو في طبق التقديم. البنات بعد ما عمرنا المخيمرات ها الشكل النهائي ديالهم ها هو. اي حشوه عندكم ممكن تعمروهم بها. وبالنسبه اللي يعني بغى يديرهم في المجمد فاش يجبدهم، يعني يجبدهم شي ساعه قبل ما يعمرهم حتى وكان يطلقوا ديك الساعه يفتحهم ويعمرهم ويديرهم في شي طاوه ودخلهم الفران يكون سخون 2 دقائق 3 ويجبدهم، يعني بحال يلاه عجنتوهم. نتمنى من الله الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ما تنسونيش من لايك ديالكم. مبروك بشركم.